الحمد لله. الحمد لله الذي جعل للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وبين الحق والباطل فرقانا، والصلاة والسلام على من أمرنا بالتقوى في كل حين ومكان وجعلها للفضل مدارا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. إخواني الطلاب، قمت أمامكم لألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول الموضوع التقوى وأثرها في حياة المسلم. إن التقوى هي أساس الإيمان وخلاصة العبادة، وبها يتم الوصول إلى جنات النعيم، وينجو بها المؤمن من نار الجحيم. ألا إن التقوى مطلوبة عند الله، ولا فائدة للأعمال والعبادات إلا إذا أداها المسلم خالصا لله تعالى. أحبتي في الله، تقوى الله هي كما قال عنها عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. فالتقوى هي أن يلتزم العبد بأوامر الله وينتهي عما نهانا عنه، وهو أن يكثر العبد من الطاعات ويجتنب المعاصي. وقد أمر الله عباده بالتقوى غير مرة، فمنها قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، وقوله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. ومما لا مجال للشك فيه أن للتقوى فوائد ما لا تعد ولا تحصى، فإنها تجلب مرضاة الله سبحانه، وقد أضمن الله صاحب التقوى بتكفير ذنوبه والإكثار في أجره، وكذلك أضمن الله له التيسر في الأمور كلها. ومن ثمراته أن الله يرحم صاحبه في الدنيا والآخرة، وينصره ويؤيده في الخير كله، إضافة إلى نيل الأجر العظيم من الله سبحانه، والتوسيع في الرزق، والتفريج عن الكرب، والأمن من الأهوال، والصلاح في أحواله. وقد صرح الله بفوزه في الدنيا والآخرة من قوله: المتقون هم الفائزون، حتى ورد في القرآن أن الجنة أعدت للمتقين. ويجدر بالذكر أن التقوى هي ميزان الكرم عند الله تعالى، فالمتقي هو أكرم الناس عند الله، كما قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله يتقاكم. وكذلك أكد النبي صلى الله عليه وسلم به في خطبته الأخيرة: ومن المعلوم أن التقوى شرط لازم لكل عمل، ولا يقبل الله الأعمال من عباده إلا بتوفرها. وإليه أشار الله بقوله: إنما يتقبل الله من المتقين. والقرآن الكريم هو كما قال عنه جل وعلا: هدى للمتقين. وقد تؤثر التقوى على حياة المسلم تأثيرا كبيرا، استجعله صاحب الصفات الحسنة ومكارم الأخلاق، فهو يؤدي أركان الإسلام بإحسان، ويؤمر بما أمر الله به كما أوصانا نبينا صلى الله عليه وسلم، ويوفي بوعده وعهده، ويصدق مع الله والناس أجمعين، وهو يحب الخير للجميع، ولا يظلم أحدا من المسلمين وغيرهم حتى ولا الحيوان. ومن آثار التقوى أن المسلم يكظم الغيظ ويعفو عن الناس ويحسن إليهم. وكذلك من آثار التقوى أن الإنسان يجتنب عن الشهوات واتباع خطوات الشيطان، وهو دائما يصاحب الصالحين ويبتعد عن الجلساء السوء، ويشغل نفسه في الأعمال الصالحات من تلاوة القرآن والتدبر عليه ومطالعة الكتب الدينية. وخلاصة القول إن منزلة التقوى ومقامها عظيم، حيث هي جماع كل خير ووقاية من كل شر، وهي سبيل أولياء الله والأنبياء عليهم السلام، فمن التزمها فاز في الدنيا والآخرة.
ومن لم يلتزمها خسر في الدنيا والآخرة. وأخيرا أسأل الله أن يرزقنا تقواه ويوفقنا لما يحبه ويرضى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.